الضوء على نتائج الأولية للانتخابات. صحيح أن النتائج النهائية للمرحلة الأولى سوف تعلن غدا الخميس، لكن كما تعلمون في الانتخابات هنالك بعد الفرز مؤشرات تكاد تكون يقينية بالنسبة لبعض الدوائر، وحتى التي يحدث فيها بعض الالتباس تكون هنالك مؤشرات على نتائجها النهائية. هذه المؤشرات تؤكد تقدما ملحوظا وكبيرا لحزب الحرية والعدالة، سواء على مستوى القائمة أو على مستوى مرشحيه الفرديين. لكن المفاجأة التي ربما لم يتوقعها كثيرون هو هذا الزخم الذي صاحب ترشح أعضاء حزب النور السلفي، وهذه النتائج التي ربما شكلت مفاجأة عند كثيرين بأن يحصلوا على أصوات عدد كبير من الناخبين. أيضا الكتلة المصرية لا شك أنها في حالة تنافس، يصرح بعض أفرادها بأن نصيبهم إلى الآن من المرحلة الأولى قد ينحصر بين 20 إلى 30%. هنالك في المقابل تراجع ملحوظ للأحزاب التاريخية، حزب الوفد على رأسها، ذلك الحزب الذي يعني عاش وهو يحاط دائما بزخم جماهيري كبير وبشعبية هائلة، حتى أنه يقال بأن زعيم حزب الوفد الزعيم مصطفى النحاس حينما توفي في منتصف الستينيات من القرن الماضي، فإنه بمجرد إتاحة الفرصة للشعب بأن يشارك في هذه الجنازة فقد تحولت إلى مظاهرة كبيرة جدا، بما يدل على أنه حتى هذا التاريخ في منتصف الستينيات ما زال حزب الوفد لديه من الشعبية ما يمكنه أن يحقق دائما رصيدا في الانتخابات. لكن هذه المرة المؤشرات الأولى تقول بأن شعبيته أو المقاعد التي يعني ربما يحصل عليها تنحصر في 9 مقاعد في أقصى الحالات المتوقعة، بما يعني بأن نصيبه من المرحلة الأولى كان قليلا للغاية. كذلك هنالك شبه اختفاء لحزب التجمع والحزب النصري. ترى كيف فقدت هذه الأحزاب شعبيتها رغم ثورة 25 من يناير ورغم ظهور عدد من رموزها عبر وسائل الإعلام المختلفة في مناسبات عديدة وطنية. لكن على كل حال قد تكون هنالك أسباب إما يعني مادية أحيانا لا تمكنهم من الدعاية المناسبة، قد تكون هنالك أسباب في كيفية انتشار الحزب أو برامجه عبر الجماهير. هل حدث انفصال بينه وبين الجماهير عبر المرحلة الماضية أم لا؟ كل هذه أسئلة واستفسارات أسعد بأن ضيوفي في الاستوديو بإذن الله سوف يكونون قادرين على الإجابة عليها بتفصيل وبعمق. اسمحوا لي أن أرحب الآن بضيوفي في الاستوديو. أولا الأستاذ شريف طاهر عضو الهيئة العليا لحزب الوفد، أهلا ومرحبا بك. والأستاذ مجدي حمدان القيادي بحزب الجبهة الديمقراطية، أهلا ومرحبا أستاذ مجدي. والأستاذ خالد الأزهري عضو الهيئة التنفيذية لحزب الحرية والعدالة، أهلا ومرحبا بك أستاذ خالد. يعني بداية نبدأ من الوفد، في تصوركم لماذا جاءت المؤشرات الأولية بهذه النتيجة؟ هقول لحضرتك حاجة. طبعا احنا النهاردة بعد الثورة كان من الملاحظ ان حصل حالة من الاستقطاب في مصر. حالة الاستقطاب كانت ما بين، وابتدت نتائجها تظهر في الاستفتاء، هو استقطاب ما بين التيار الديني المتمثل في حزب الحرية والعدالة وحزب النور. كانوا يمكن حزب النور ما كانش واضح بهذه الدرجة في الأوقات في وقت الاستفتاء، ما كانش لسه موجود يعني، بس الاستقطاب كان واضح ان الأحزاب الدينية أو التيار الديني كان واخد أرضية كبيرة جدا. احنا فوجئنا الحقيقة طبعا بالنتيجة، ما كانش متوقعين انها تكون بهذا، يعني ما كناش متوقعين ان الاستقطاب يكون اولا بهذه الحدة وبهذا عدم التوازن. يعني انت النهاردة الاستقطاب حاصل ان التيار الديني واخد كم كبير جدا، والتيار غير ديني او التيار اللي هو الليبرالي المفروض في مصر انحصر جدا ومفيش مساحه في النص. حزب الوفد طول عمره هو الحزب الوسط، حزب وسطي يعني، ما فاحناش احنا حزب الوفد هو حزب الليبراليه المصريه المصبوغه بالصبغه المصريه. للاسف الشديد كان نتيجه الاستقطاب من ناحيه التيار الديني الى الاقصى اليمين، كان الاستقطاب من الناحيه الثانيه الى اقصى الليبراليه. الدور المساحه اللي كان المفروض يشغلها حزب الوفد كانت ضيقت الى حد كبير. احنا مش يعني
حزب الوفد بيمر بمراحل كتيره، يعني حزب الوفد حزب زي ما حضرتك قلت حزب كبير ومر بمراحل كتيره في حياته. احنا بنعتبر ان دي مرحله من المراحل هنقف عندها كتير، كتير من الحسابات هتعاد. لكن اسمح لي أستاذ شريف، يعني هنالك عدة ملاحظات. الأولى بأن حزب الوفد يمثل أو قمة الليبرالية، أو يعني هو النموذج الليبرالي الذي اعتاده الشعب المصري. هو يمثل الليبرالية المصرية، الليبرالية المصرية. جميل هذا التحديد. وإذا يعني كل من قام بالدعاية للتيار الليبرالي فقد صب ذلك في مصلحة حزب الوفد، ناهيك عن أن الحزب لديه محطة فضائية ولديه محطات تابعة لرئيس الحزب. أنا لا أقول بأنها تتدخل في العملية الانتخابية، يعني محطات رئيس الحزب ليس لها أي علاقة، لا علاقة بعيد للحزب، يعني وهذا صحيح. لكن أقصد أنه وسائلكم الإعلامية كانت موجودة، الإمكانيات المادية كانت مطروحة، خاصة أن رئيس لا، ما هيش احنا ما بنبصش عندنا مشكلة كده، هي مشكلة الأرضية نفسها. يعني احنا هل ليست لديكم وسائل استطلاع رأي؟ لأن حضرتك تفضلت بالقول بأنه فوجئنا، يعني ألم يكن معلوما من أنه هذا الاستقطاب الذي تحدثت عنه سوف يكون حاضرا في الميدان؟ خليني أرجع بس النقطة أن احنا خارجين من مرحلة كان الكل فيها مكبوت. يعني مرحلة ما قبل الثورة كان كل فيها مكبوت، ما كانش فيه أي قدرة لأي حد إن هو يعمل استطلاعات رأي. يعني إحنا الأول مرة النهاردة يبقى عندنا أو خليني أرجع يمكن من أول الاستفتاء مثلا، وما كانش برضو واضح المعالم كيفية مدى الاستقطاب لهذه الدرجة، بس ما كانش فيه عندنا أي آلية أو أي وسيلة لأي من المصريين إنهم يعرفوا الشعب المصري تركيبته عاملة إزاي. كان من الواضح إن في على مدى الفترات اللي فاتت صعود للتيار الديني نتيجة إن النظام السابق كان يعني بيستخدم التيار الديني كوسيلة اللي احنا كنا بنسميه نظرية البديل المستحيل، ان هو يا اما التيار الديني. فده كان بيغذي ان يعني كانت نتيجته ان التيار الديني في الفترة السابقة كسب أرضية كاملة، يعني نتيجة اضطهاده، نتيجة فكان يعني ما كانش فيه وسيله ان احنا نقيس ده بوسائل علميه محدده. صحيح، واضح. استاذ مجدي، يعني التيار الديني لم يكن مفاجاه، بدليل ان حزب الوفد في سنين يعني قبل هذه بكثير عقد يعني ما يشبه الاتفاق مع تيار الإخوان المسلمين. تمام. والتحالف في عمليات انتخابية سابقة. الإخوان المسلمون حققوا حتى في ظل النظام السابق في انتخابات عام 2006 يعني 88 مقعد، 2005 88 مقعد، بما يدل على أنهم حتى في الظروف الانتخابية السابقة كانوا حاضرين ميدانيا بالشكل الذي يمكن أن يتوقعه أي مراقب بأنهم في ظل اختفاء هذه الظروف سوف يكون لهم سيطرة. هل بالفعل أيضا فوجئتم بالنتائج أم توقعتموها؟ وأرجو أن تدلل على الإجابتين. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أنا عايز أقول أن احنا لم نفاجأ بالنتائج، وأنا إذا كنت في الأول أنا أحب طبعا أن أنا أشكر الناخب المصري، لأن بكم خروج الناخب المصري امبارح فهو دليل على أن الناخب المصري هو ناخب ديمقراطي واعي، يعي اتجاهات والتزامات بلاده، لذلك كل المصريين خرجوا لتأدية واجبهم الوطني. ده شيء. النقطة الثانية اللي حضرتك قلت عليها دللت عليها ان في 2005 اخذوا 88 مقعد، فهم اخذوا 88 مقعد لان الناس ما كانتش حابة الحزب الوطني، فالناس كان عايزة تدي اي تيار تاني. ما اعطتش للتيارات الثانيه. انا مع حضرتك ما كانش الوفد بقوة الاخوان في 2005. الوفد كان ما زال عنده بعض المشاكل، وكان ما بين تغيير رئيس الحزب وبين مشاكل داخليه وتنظيميه، وكان الدكتور نعمان جمعه وكان في بعض المشاكل، فما كانوش مركزين شويه في الانتخابات. بس اذا سمحت لي احب اعقب بس تعقيب صغير اذا كان في امكانيه. اتفضل. حاله 2005 حاله خاصه. حاله 2005 احنا بنتكلم على نظام كان بيطرح فكرة ان الاخوان المسلمين او التيار الديني اللي كان متمثل في جماعة الاخوان المسلمين، اللي هو كان من مصلحته او من مصلحة هذا النظام ان هو يطلع التيار الديني عشان يثبت للعالم الخارجي ان في نظرية البديل المستحيل. بديل. اوكي. كان
صحيح اضطهاد النظام السابق للتيار الديني وجماعه الاخوان المسلمين واضح للعيان، انما ما فيش شك ان كان حزب الوفد يعني والتيار الليبرالي اللي كان موجود ساعتها، او التيار اللي هو كان البديل الامن، احنا كنا يعني كان مسمى بالبديل الامن. ما كانش بالقوه ان هو يفوز، لا ما كانش بالقوه. خلينا نقول ان هو ما كانش بالقوه. ما نقدرش نحكم على فتره 2005 مين اللي كان بالقوه او مين كان بالضعف، لان كان التزوير بفجاجه يعني احنا كان بيسقط لنا رموز كان مستحيل يسقطوا في دوائرهم. يعني احنا كنا كلنا، وحضرتك طبعا يعني حضراتكم كلكم في مجال السياسه عارفين، كان النجاح والسقوط كان في ايدين الجماعه اللي بتنظمها. يعني كان الانتخابات كانت تعبر عن اراده الحاكم وقتها وليس على إرادة الناخب. يعني فانتخابات 2005 هي حالة خاصة. احنا النهاردة أمام حالة جديدة جدا. التيار الديني استفاد من الدفعة القوية اللي خدها في مرحلة ما قبل الثورة والاضطهاد اللي كان متعرض له ما قبل الثورة. من أوضحت ده اتفضل كمل أستاذ. التيار الديني كمان، الراجل الديني الموجود في الشارع هو الرجل المصري اهتماماته دينية بالشكل الأول، فلما يجد الرجل الديني اللي معاه هو رجل المرشح فبالتالي هو بينجذب ليه. النقطة الثالثة اللي استفاد منها التيار الإسلامي هو وجوده في الشارع في فترة ما التيارات الليبرالية أو التيارات الثورية كلها كانت موجودة في الميدان، وهو كان شغال. معظم التيارات الليبرالية أو الثورية كلها علقت حملات انتخابية، التيار الإسلامي ما علقش. التيار الإسلامي اشتغل والناس بتوعه اشتغلوا وتواجدوا في الشارع. وفي نقطة مهمة جدا جدا، أليس التواجد في الميدان هو أكبر حملة انتخابية ودعائية؟ رجل الشارع المصري يهمه الراجل الموجود معاه مش الراجل الموجود في الميدان. يعني دي نقطة مهمة جدا. الميدان هنالك آلاف الكاميرات سلطت على الميدان يتابعها المصريون ليل نهار. يعني لو أنهم منجذبون إلى أعضاء الميدان فالميدان يمثل أكبر دعاية لهؤلاء. لو حضراتكم بصيتوا على النتائج الانتخابية هتجدوا أن معظم التيارات الليبرالية أو تيارات الثورة لم تحوز على نسبة من الأصوات بالنسبة العالية اللي كانوا بيتمنوها، بسبب ان هو كانوا مركزين على قضية الميدان أكتر من تركيزهم على قضية الشارع المصري وتواجدهم مع الناس في الشارع المصري. التيار الليبرالي استفاد من التيار الإسلامي استفاد من النقطة دي كويس جدا. الناس تواجدت في الشارع والناس من أول يوم كانت موجودة، وهم كان عندهم خلفية أو مرجعية انتخابية من 2005، فبالتالي قدروا ان هم يستفادوا بتجربتهم او بخبرتهم دي، بيكثفوا حملاتهم ويحشدوا الناس بتاعتهم. النقطة المهمة قوي اللي احنا كنا بندلل عليها النقطة الامكانيات المادية. هو معظم التيارات ومعظم الاحزاب الوليدة ليس عندها القدرة المالية الكافية لاستيعاب هذا الكم من المرشحين في حملات انتخابية. انا عن واحد من الناس، انا مرشح كمرشح حزب وبشتغل في بعض الدوائر، انا مش فأنا أقول لحضرتك إن دعم الحزب لا يزيد عن كونه كان دعم عبارة عن لقاء في مقهى. يعني لو حضرتك عملت لقاء في أي مقهى هو ده دعم الحزب ليا كشخص كمرشح، لأن معظم الأحزاب اللي موجودة. حضرتك انتهى انتخابك عموما؟ لا لسه. طب ما هو غلط وجودك معانا في هذا البرنامج. ما كتبتش حاجة خالص. أنا ما عملتش دعاية. أنا بقول لحضرتك يعني كدعم حزب لمرشح هو دعم ضعيف جدا. كأحزاب ليبرالية احنا دعم ضعيف جدا، لكن التيارات الإسلامية ما شاء الله عندهم دعم كافي جدا وعندهم دعم عالي قوي، وبالتالي هم قدروا يستحوذوا على الشارع. ولو حضرتك بصيت على الدعاية الانتخابية بتاعتهم في الشارع هتلاقيها جميل. على كل حال يعني يتحدث عن هذا أعتقد بتفصيل وبعمق أستاذ خالد الأزهري. هل صحيح أنه لديكم من الإمكانيات المادية في حزب الحرية والعدالة ما مكنكم بأن تكون دعايتكم الانتخابية فيها عناصر تتميز عن الآخرين بشكل ملحوظ؟ هل هذا صحيح أولا؟ وفي أي العناصر تميزتم دعائيا؟ يعني خاصة وأنا أريد أن أنوه أيضا أستاذ مجدي أنه الغريب أن التيار الليبرالي يعني لديه دعم من حوالي 10 محطات فضائية على الأقل تدعمه ليل نهار وتهاجم التيار الديني. هل رسائلها الإعلامية تأتي كالأسلحة الفاسدة مثلا تضرب بالعكس؟ كم حزب الليبرالي؟ نيران صديق. هو كم حزب الليبرالي في البلد؟ لا يعني حتى كانت يجب أن تخدم الاتجاه الليبرالي بكل أبعاده. خدمت يعني بعض الأحزاب لكن ما خدمتش كل الأحزاب. جميل. أستاذ خالد اتفضل. دعنا بداية يعني نهنئ الشعب المصري العظيم على هذه الانتخابات وهذا الإنجاز الغير مسبوق محليا وعربيا وعالميا. الحقيقة أنا تابعت وكالات الأنباء الأجنبية عبرت
افضل من القنوات الفضائيه المصريه وافضل من الجرائد المصريه. يعني التايمز الامريكيه ونيويورك يعني وصفوا الشعب المصري وخروجه في الطوابير: لقد اصطف الشعب المصري في طابور امام يعني مجالس اقتراع كنهر النيل. والآخرون اصطفوا يعني وصفوا هذا الخروج على أنه أول حصاد كبير للربيع العربي. هذه المصطلحات في الجرائد الأجنبية والأوروبية. الغريب أن جرائدنا لم تشر إلى هذا، ولكن أشارت إلى السلبيات التي كانت في الانتخابات. فالحقيقة وكأننا في هذا العرس وهذا الفرح خايفين نفرح. يعني كان الواحد يعني يشعر بنوع من الحزن أن جرائدنا المصرية لم تعبر عن الفرحة الحقيقية بهذا الإنجاز الغير مسبوق وهذه الانتخابات الغير مسبوقة. يمكن أن يكون يعني التعبير قليلا، لكن التعبير عن الفرحة كان موجودا. يعني أنا تابعت معظم الجرائد ما قرأته في جرائد هذا اليوم تحديدا، يعني لم أشعر بهذه الفرحة، وشعرت أن لأنه لديك فرحتان عبروا عن واحدة والأخرى لم يعبروا عنها. نجاحكم في حزب الحرية والعدالة وهو فرحة خاصة هم لم يعبروا عنها وهم غير ملزمين بذلك. فرحة الشعب المصري بالانتخابات ابتداء. تمام. النقطة الثانية بقى فيما يخص غياب بعض الأحزاب التاريخية وعدم غيابها، أنا في وجهة نظري أن الحزب الوطني السابق لوث كل من تعامل معه وكل من شارك في رسم الخريطة السياسية في الفترة السابقة. لوث كل من شارك في رسم الخريطة السياسية السابقة. في سواء قبل 25 يناير أو الأحزاب التي استضافت بعض رموز الحزب القديم بعد 25 يناير. هذه رسالة محددة تدل على وعي الشعب المصري حقيقة، فهو يعرف من الذي كان يمارس السياسة كديكور فيما قبل 25 يناير، ومن الذي استعان برموز الحزب الوطني فيما بعد 25 يناير. طبعا لا أعمم، لكن هناك بعض الدوائر وبعض القوائم كان فيها رموز من الحزب الوطني. أعتقد حزب الوفد رئيسه اعترف وقال لأن هؤلاء لم يعني وجد لهم المبررات بأنهم لم يكونوا مشاركين. أنا أقول رؤية الشعب المصري، يعني الشعب المصري كان يرفض الحزب الوطني بكل رموزه، فالذي استعان برموز من الحزب الوطني أعتقد أنه لقى عقابا تصويتيا بالامتناع عن التصويت. كان في قبل 25 يناير يقولون أن الإسلاميين نجحوا بالتصويت العقابي، لقد صوت الإسلاميون أعداء كاريه الحزب الوطني. بعد 25 يناير أصبحوا كاريه الحزب الوطني سيرفضوا التصويت للحزب الوطني ولكل رموز الحزب الوطني، ولكن سيختار ما بين التيارات اللي موجودة من لم يتلوث أو من لم يتعاون مع الحزب الوطني. يعني حضرتك كنت تتصور أنه يبقى ليهم نصيب أكبر من المقاعد لو أنهم ما حطوش رموز من الحزب الوطني؟ نعم، أنا هذا في تصوري الشخصي، يعني الأول أو السلاح الأول. الجزء الثاني أننا في حزب الحرية والعدالة لم نكن حزب الحرية والعدالة كما يعني يروج البعض، هذا تحالف ديمقراطي. التحالف الديمقراطي يضم 14 حزبا، يعني أتحدث عن دائرة الجيزة تحديدا. نحن معنا حزب ليبرالي زي غد الثورة، معنا الحزب الناصري حزب الكرامة وهو توجه ناصري، معنا حزب العمل ذو توجه الإسلامي، معنا حزب الحضارة. فمجموعة من الأحزاب في تحالف ديمقراطي، يعني جمعنا ما بين الليبرالية وبين التوجه اليساري أو الناصري. لكن التحالف اقتصر في اللحظات الأخيرة على الجانب السياسي وليس الجانب الانتخابي. القوائم حزب الحرية والعدالة على هذه القوائم يدخل هؤلاء هذه العشرة بنسبة تصل إلى 20% في قوائم. أنا أتحدث عن وقائع بقى. فنحن نتحدث عن نموذج قدم للشعب المصري أننا نستطيع أن نتعاون مع بعضنا البعض وأن نصنع تحالفا في وسط كان يختلف الناس. فأعتقد أن الشعب المصري اللي خرج بهذه الأعداد الضخمة أثبت وعيه الانتخابي وأصبح قدرته على الفرز والاختيار بشكل جيد. الجانب الذي يتعلق بالإمكانيات المادية التي دائما ينالكم الاتهام من خلالها، يعني هل أولا كانت لديكم دعايات بأساليب يعني تحتاج إلى إنفاق كبير، أم أن هذا الادعاء يعني يخلو من الدليل؟ أعتقد أن الشارع المصري دليل على ذلك. الشارع المصري في عندنا دلوقتي ما تسمى بإعلانات الأوت دور. من الذي قدم إعلانات الأوت دور بهذا الكم الغير مسبوق، يعني بكم غير مسبوق، ولم يكن لحزب الحرية والعدالة إعلانات الأوت دور بهذا الضخم الكبير، والتي تكلف أكثر، والتي تكلف مبالغ أكثر. لو حبينا نحسب فلنحسب من الذي يستخدم الأوت دور. أرجوك أستاذ مجدي يجمع هذه النقاط يعني تردها. من الذي يستخدم الدعايات والإعلانات التلفزيونية أو المادة الإعلامية التلفزيونية بهذا الكم الكبير، وما هو المساحة التي يمارسها حزب الحرية والعدالة؟ اللي يميز حزب الحرية والعدالة عن الآخرين أن أفرادنا
لديهم الاستعداد أن يبذلوا وأن يعملوا بلا مقابل. يعني الذي يقوم بتعليق هذه اليافطة هو أعضاء حزب الحرية والعدالة. الذي يقوم بزق الخشب والخروج ولزق البستيك هو أعضاء الحرية والعدالة. يفعلون ذلك بلا مقابل. تكلفة الفرد الواحد لممارسة الدعاية بينفق عليه أموال. في حزب العدالة ليس لدينا هذا الأمر. يكفي صورة منشورة على صفحتي حتى على الإنترنت، صورة الدكتور خالد عبد القادر عودة، وهو من أكبر علماء الجيولوجيا في مصر. صحيح. يقف يحمل لافتة الحرية والعدالة في الشارع ليروج أو يدعو هذا. أعطيني نموذج من أي من الأحزاب أو من أي من القوى أن يتقدم من في مكانة وقيمة وسن وعمر أستاذ الدكتور عبد الخالق عودة ويقف بلائحة في الشارع عشان يمارس الدعاية. جميل. أستاذ شريف، هل كان لديكم متطوعون ايضا يستطيعون القيام بمثل هذه الامور دون مقابل ام عانيتم؟ انا بس قبل ما ابدا اذا سمحت لي احب اتحفظ على استخدام كلمه معينه اللي هي اللي حضرتك اشرت اليها بتلوث النظام السابق، لوث الاحزاب يعني انا اتمنى ان واحنا بنبدا مرحله جديده واضح ان خد فيها حزب الحريه والعداله مساحه كبيره من ثقه الناخب المصري، ان احنا نبدا مرحله بمد جذور وبعدم القاء اتهامات لاي من كان. يعني فكره ان احنا نتمنى ان احنا نبص لقدام، وفكره ان احنا نبتدي نتهم في الناس في عملاتهم او وطنياتهم او دينهم او كده، دي حزبا بعيني. انا فاهم، انا برد عن أنا كل اقصد من الذي اللوث اعضاء الحزب الوطني السابق، ما يسمى حاليا الفلول. لا انا بس الذي يستعين بالفلول فقط. دي جمله اعتراضيه، دي جمله اعتراضيه حبيت بس اثبتها. بالنسبة للحرية والعدالة، أنا طبعا كرجل موجود وكرجل في الشارع وبنعمل في الشارع في الحقل السياسي، لا شاهدنا كم كبير جدا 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 من الدعاية للحرية والعدالة، وده شيء ما لا يعيب بحزب الحرية والعدالة، بس يعني كان واضح كم الإنفاق. يعني أنا مثلا من الحاجات اللي كانت مرصودة واللي احنا هنتقدم بيها برضو للهيئة العليا علشان نشوف وضعها ايه القانوني، مكاتب يعني. طبعا، لان كان في مكاتب يعني هي بس ما هياش حاجه يعني على قد ما هي للتنظيم. يعني الحريه والعداله كان بيتقدم هو حزب النور في كل الدوائر الانتخابيه تقريبا بمنصات عليها البنرات بتاعه الحريه والعداله باجهزه كمبيوتر، وبيساعد الناخبين، وده شيء ممكن يعني اختلف فيه الناس ان ده دعايه في وقت يعتبر يعني دعايه اثناء عمليه التصويت. ومش بس كده، كان انا شهدت بنفسي في دايرتي في لجنتي الانتخابيه ان الحريه والعداله كان بيساعد الناس ان هو يديهم رقم اللجنه ورقم الكشف على قوائم الحريه والعداله. وفي قوائم في مناطق كتيره الناس فيها كانت من البساطه ان هم يعني كانوا بيجوا يقولوا لنا احنا جايين ننتخب علشان الشهداء اللي بيموتوا في التحرير. طب ده ينتخب مين؟ فيقوم قالب القائمه اللي هو خدها من المكتب بتاع الحريه والعداله مكتوب عليها قائمه الحريه والعداله. فطبعا يعني انا مش بتكلم على ان ده نوع من انواع الدعايه، لا ده انا رصدت شخصيا، وطبعا كل الناخبين المصريين رصدوا كم الانفاق الخيالي، لان احنا نعلم تكلفه التنظيم والعمل في كل الدوائر في المرحله دي هي. فمما لا شك فيه ان حكايه الانفاق دي لا، حزب الحريه والعداله انفق، وده شيء لا يعيبه. احنا بس بنتكلم ان هو هل حزب الحريه والعداله استخدمت لفظ خيالي استاذ شريف وهو موحي جدا، بالضخامه التدليل عليه. يعني انا اقول لك حضرتك حاجه، يعني انا مثلا اديها لك بحسبه بسيطه جدا. النهارده كان في جهازين حاسب آلي، جهازين لابتوب. انا بعمل في مجال التكنولوجيا والمعلومات. النهارده جهاز قاعد 12 ساعه، ده دليل ان هو مش جهاز واحد. فانت حضرتك النهارده قادر تحط 4-5 اجهزه في كل لجنه على مدى 15 ساعه او ايا كان التوقيت بحسبه بسيطه. ده تكلفه لا تقل على 20 مليون جنيه لوحدها بس في البند ده. دي على فكره هذه لا تكلف الحزب الحريه والعداله قرش صاغ واحد طبعا، لان متطوعين. لان انا بجيب اللابتوب الخاص بتاعي. أيوة. وكل واحد بيجيب اللابتوب الخاص بتاعه يعمل. متطوعين. متطوعين. ده انا بقول لحضرتك حاجه، انا لا اعيب على حزب الحريه والعداله. بس فكره التطوع دي، ما انا النهارده لما يجي شخص متطوع،
احنا كلنا متطوعين، يعني حزب الوفد ده ما فيهوش انسان مش متطوع. تمام. واخد بالك؟ اما يجي كل انسان يتطوع بوقته، هذا الوقت سواء تطوع بوقته او ما يملك من ممكن يكون الشاب اللي قاعد من حزب الحريه والعداله ده جايب الجهاز بتاعه، كل دي عباره عن مش لازم اتبرع بتبرع مادي. نعتبرها تكلفه غير مباشره. تكلفه غير مباشره. انا ليس على ده اعتراض، لا بس دي تكلفه مباشره، يعني دي اذا سمحت لي، يعني انا لما اجي اسخر امكانيات معينه، يعني زي ما حضرتك تيجي تقول مثلا شخص، كنت حضرتك بتقول مثلا القنوات التلفزيونيه، لما يجي شخص يسخر قناه تلفزيونيه زي بالظبط الشخص اللي سخر هذا الجهاز، هي الفرق في القيمه بس مع العدد اللي حضراتكم استخدمتوه في الانتخابات كان تقريبا ممكن تفوق كل ده. يعني مش فكره الانفاق بس اللي انا بتوحي للمشاهد او للشعب المصري ان في اموال طائله بينفقها حزب الحريه والعداله وبيعمل، لكن احنا بنؤكد انه ليست هناك اموال طائله نهائيا، وان كم لا هي اللي بيصل من مجهود الافراد. هقول لحضرتك حاجه، يعني مما ايا كان بقى قيمته مباشر او غير مباشر دي مما لا شك فيه ان في اموال انفقت. نعم. يعني في الدعايه سواء لحزب الحريه والعداله او لحزب اخر، يعني هذه الاموال انفقت. انفقت بقى من خزنه واحده في الحريه والعداله ولا كل الناس في الحريه والعداله تطوعوا، هذا امر يعني حزب الحريه والعداله ولا يعني اي شخص اخر، بس في النهايه انفقت لصالح حزب الحريه والعداله. فمجال الانفاق لا في انفاق وانفاق كثير، وفي الاخر مش هي يعني على كل حال ركز الاستاذ خالد على مساله التطوع، ويبدو انه ادل عليها على اعتبار ان انتماء الشباب والاعضاء الجماعه الاجتماعيه الاخوان المسلمين لهذه الجماعه انتماء اتى بثماره في هذه المسائل التي ينبغي ان تكلف ماديا مبالغ كبيره، ولكنها في النهايه اتت بثمارها دون ان تكلفهم هذه المبالغ. هذه إشارة إلى أن الأحزاب الأخرى التي تحدثنا عنها بعضها يعاني من أن الانتماء ليس فاعلا عند المحك والاختبار بنفس الصورة. ما رأي الدكتور؟ لا طبعا بقية الأحزاب الشباب فيها موجود وعنده انتماءات رهيبة جدا، والشباب كله شغال معنا في الشارع المصري. بس الحرية والعدالة يا جماعة برضو إمكانيات مادية في الاول في الاخر، امكانيات ماديه. بص حضرتك على كم الدعايه، معلش انا ارجع واقول انا كنت في هشام مبارك واخد بال حضرتك ومجموعه مننا، وجت كم مخالفات قد كده بان الناس على سكر وسمنه وزيت و50 جنيه بتتقطع، حتى فكره الورقه الدواره اللي كان بيطبقها الحزب الوطني هم طبقوها. خش انتخب وهات لي ورقه فاضيه، بيخش ينتخب ويجيب له ورقه فاضيه. كم المخالفات دي احنا طرحناها، ده اكتر من 1000 مخالفه طرحناها قدام اللجنه العامه للانتخابات. احنا مش هنقول كده، مش هندلل على كده، احنا بندلل على ان الناخب المصري اصبح ذكي، عمل عزل شعبي مع الفلول الحزب الوطني وبقى ما ينتخبش حد فيهم، بدليل ان ما فيش حد فيهم لغايه دلوقتي خد اي مقعد. عملنا عزل شعبي مصري داخلي بغض النظر عن العزل السياسي. احنا مش هنقول احنا الحريه والعداله، لكن بصراحه لو انفق حزب الحريه والعداله اضعاف ما انفقه 10 أضعاف دون ان يسند نفسه الى هذه الخلفيه، خلفيه الاخوان المسلمين، هل كان قد حصد هذه الاصوات؟ بالتاكيد لا. اذا البعد الذي رصدته منذ البدايه الديني هو كان الحكم الفصل في هذه القضيه. لو سمحت لي انا بس بعد اذن حضرتك في نقطه بسيطه. زميلي العزيز بيتكلم في حجم الانفاق، انا الحقيقه حجم الانفاق مش هو اللي يعنيني، لان يعني حجم الانفاق ده متاح لكل الناس. يعني النهارده لو هو انفق لا اللي ينفق ليميت معين ماشي في ليميت، بس يعني انا خلينا نمسك في المشكله الاساسيه بالنسبه لي. المشكله الاساسيه بالنسبه لنا ان هو مفتوح له قناه ومش مفتوحه لاي حد تاني، وهي منبر المسجد. النهارده احنا عندنا في منبر المسجد اما يطلع دعاوى من مشايخ في مناطق معينه في مصر بتؤيد، يعني بتروج للتيار الديني بخطاب الحقيقه مرعب. يعني النهارده لما يطلع خطاب بيقول ان انت اللي مش الديمقراطيه حرام وكفر، واللي هيصوت لاي حد غير التيار الاسلامي. اين كان هذا الخطاب؟ لا ده حضرتك ممكن لو عندك لا مهم يعني لا نفتح اليوتيوب وطلعه لك، يعني مش هي دي يعني شخص معين، يعني ما فيش داعي، يعني ما فيش داعي لا ندخل يعني نشكك في حاجه زي دي، لان دي مش تشكيك. وبعدين الغرض هو تحديد عشان نعرف ايضا. لا هي محدده، لو عايزين نوضحها بس خلينا انا مش بتكلم على حاله فرديه، واخد بالك، انا بتكلم على حاله عامه، وهي ان الاخوان المسلمين كجماعه
وبالتالي حزب الحريه والعداله اللي انبثق منها وهو الذراع السياسي للاخوان المسلمين عمل حاجه ظريفه جدا. احنا معاك ان الاخوان المسلمين لهم برنامج، وعلى فكره كتيار وكجماعه ليهم كل الاحترام ولهم كل التبجيل، وانا بحترم جميع قيادات الاخوان المسلمين كشخصيات وطنيه كافحت جدا في سبيل اللي احنا فيه النهارده ووصلنا له. ولكن الاخوان المسلمين غفلت عن انها تذكر للناخب المصري ان البرنامج الذي يدعو له الاخوان المسلمين هو برنامج بشري وليس برنامج الهي. واخد بالك؟ فالنهارده البرنامج البشري اللي او فكره او رؤيه الاخوان المسلمين لمصر هي رؤيه وضعتها جماعه الاخوان المسلمين منذ تاسيسها، وهي برنامج يؤخذ منه ويرد عليه لانه موضوع من بشر، وهو ليس برنامج الهي مثله في ذلك مثل برنامج حزب الوفد. لم يدعي حد في جماعه الاخوان المسلمين ذلك ولكنه لم ينكره. فالناخب البسيط بالتالي الناخب البسيط بينظر على ان جماعه الاخوان المسلمين اتيه ببرنامج وضعه يعني الخالق. استاذ شريف اريد ان استاذ شريف لا ثواني، اريد ان اسالك سؤالا مهما. عايز ارد على النقطتين. الناخب المصري انا حضرته يعني احنا كلنا كانت الناس بتنتخب الناخب المصري. هل تراه واعي ام غير واعي؟ لا، اجبني باجابه محدده. الناخب المصري انتم اثنيتم على الناخب المصري طبعا واثنيتم على اللحظه التاريخيه طبعا. ولكن كلامكم يعني بان الناخب يضلل وانه ساذج وان خطابا دينيا لمهووس في مسجد يقول له ان الديمقراطيه كفر يصدقه، اذا فهو غير واعي. هل هو واعي ام غير واعي؟ هل في غالبيته لانه واعي ومدرك لكل المرشحين؟ هقول لحضرتك حاجه. الناخب في النهايه هو متلقي، واخد بالك؟ فانا النهارده رجل اتلقى برنامج متلقي لا يفرز يصبح غير واعي. لا يستطيع الفرز. متلقي ولكن من الصعب جدا ان يفرز ما بين ما يتلقاه في خطبه الجمعه قصاد ما يتلقاه في منبر اي حزب اخر. يصبح غير واعي في هذه الصوره، يصبح غير واعي. والناخب البسيط الانسان البسيط اللي هو عايز الانتخابات تنتهي علشان خاطر يدرك قوت يومه اللي مش قادر يدركه، فبيختار اي حد بيقول له ان الحياه هتبقى بسيطه وهتبقى جميله. ده الناخب البسيط. انت قلت له الحياه هتبقى صعبه؟ لا مش احنا. طيب مش احنا. التيار يعني هل في تيار قال الحياه هتبقى صعبه بعد خطبه الجمعه لما بيقعد يلتقي بيه في مسجد، الفرصه الغير متاحه لينا احنا، بيقعد يبسط له الامور ويقول له ان الحريه والعداله جايه عشان الحريه والعداله. المنبر اللي زي ما قال شريف ان هم بيقدروا يتكلموا من خلاله، احنا مش قادرين نستحوذ عليه لان ده احنا مش موجودين في المساجد كائمه وكدعاة، لكن هم موجودين وبيقدروا يدعموا بعضهم. لكن انا براهن على الناخب المصري الواعي المدرك للحياة ومدرك مستقبلات مصر أو المستقبل. ولماذا أغفلتم تواجدكم في المساجد مع إقراركم بأن الشعب له بعد ديني صارم ويحكم منطقه في الأشياء؟ لماذا أغفلتم وجودكم في المساجد والكنائس؟ المساجد العبادة وليست للسياسة. لا يعني قصدي لماذا حتى لم تكونوا حاضرين في هذا المكان لتفسروا أو لتطعنوا في أقوال الذين يجلسون في المسجد ويقولون؟ احنا مثلا كحزب وفد عندنا مبدأ، وحزب الوفد طول عمره الحاجة اللي يعني تقدر تقولها والثابتة ان حزب الوفد يتمسك بمبادئه ايا كانت، لا يضحي بمبادئه في سبيل الكراسي. اسمح لي بس نسمع رد ان انا اروح حتى لو اتيح لي المنبر في المسجد لن استخدمه. استاذ خالد اتفضل. اولا احنا بنينا الحديث وكاننا فعلا نستخدم المساجد والمنابر للدعايه، وهذا لم يحدث مطلقا. واذا كانت هناك حادثه فليتقدم بها بشكوى ونحن نقبل. واعتقد انها تنتسب الى تيار اخر حتى لو كانت موجوده. ايا كان نحن نقدس او نقدم حكم القضاء على كل الامور. فما يعني الاستاذ قال في 1000 مخالفه، اتمنى ان يقدم ال1000 مخالفه وان يشطب 1000 صندوق من هذه الانتخابات. نحن نحترم القضاء، لكن ان نرسل هكذا الاتهامات ده غير مقبول، لاننا رصدنا مخالفات وده امر طبيعي في كل الانتخابات. لكن اسمع، تحدث عندنا هنا مراقبون في نفس الكرسي اللي تجلس عليه استاذ خالد، وقالوا انهم رصدوا في احدى الدوائر فعلا ناس من تابعين لحزب الحريه والعداله بيوزعوا وجبات غذائيه، واعتقد بعض السلع قال هذا يعني اتمنى ان يسجل هذا الامر في محضر رسمي، هو مسجله فعلا في محضر رسمي. والاخوان ليسوا فوق الجميع. رجل الاخوان او رجل الحريه والعداله هو مصري بشر يخطئ ويصيب
الترتيب، ونكون أول من يعاقب من مارس رشوة انتخابية أو مارس مخالفة للقانون. نحن نقبل بذلك تمام، لكن أن نترك على أننا تحولنا إلى حزب وطني وكأن الأحزاب الأخرى قبلت أن تكون في مقعد المعارضة قبل أن تنتهي الانتخابات، يعني ده الجزء الأول. الجزء الثاني، ليس حزب الحرية والعدالة الوحيد الذي يقول أنا ذو مرجعية إسلامية. يعني الحرية والعدالة يقول أنا عندي مرجعية إسلامية، النور عنده مرجعية إسلامية، تيار الوسط عنده مرجعية إسلامية، حزب العمل عنده مرجعية إسلامية. يعني في مجموعة من الناس تتحدث عن أن برنامجها له مرجعية إسلامية، وأن هذا البرنامج ليس من عند الله عز وجل وليس معصوما، وإنما مرجعيته إلى الإسلام. ولكن هو هذا فكرتي، فكرة الحرية والعدالة أو رؤيته الإسلامية، وهذه رؤية الوسط، وهذه رؤية النور. فالناخب المصري الذي خرج رأى هذا البرنامج وهذا البرنامج، وعرف أنه من وضع البشر ليس من عند الله عز وجل، ولكن مرجعيته هي الكتاب والسنة، فقبل هذا وترك ذلك. أين حزب الوسط في الترتيب؟ أين حزب النور في الترتيب؟ وأين حزب الحرية والعدالة؟ وأين حزب العمل؟ فالمطروح على الساحة، المطروح على الساحة مجموعة من البرامج لم يدعي أحد أنه يملك الحكم الإلهي. هذا مرفوض ولم ندعيه. نحن نقول دولة مدنية بحكم ديمقراطي. حزب الحرية والعدالة لم يحرص على أن يؤكد للناخب أن هذا برنامج من وضع البشر وليس برنامج إلهي. ده في أول حاجة نفسنا. نحن في أول البرنامج نقول أنه حزب مدني، يعني حزبنا حزب مدني. نؤكد على هذا المعنى بشكل واضح وصريح. والله بحياد تام، حتى ذكروا تعبير دولة مدنية إلى درجة يعني استفزت الكثير من الناس مرارا، يعني ذكروها بشكل دائم، دولة مدنية نريدها دولة مدنية. يعني أعتقد أن العزف على الوتر الديني لم يكن حاضرا في خطابه بشكل يمكن التقاطه. هأعطي يعني الدليل من الواقع العملي. الإخوان المسلمين يملكون خلفية ويملكون تاريخ طويل في التعامل مع القواعد الشعبية. على كل حال هذا سيثبت في المستقبل الذي أريد أن تحدده لنا الآن. ما إذا يعني استطاع هذا المد في المرحلتين الثانية والثالثة، ما المطروح أمام خيال أعضاء حزب الحرية والعدالة بشأن مستقبل هذا البلد؟ ما أولوياتهم الحاضرة؟ كثير من الناس الذين يتخوفون الآن ويقولون إن أسلمة الدولة تعني إقصاء لتيارات عديدة، إقصاء اجتماعي كامل. الآن أمامك الفرصة لترد على مثل هذه المخاوف. أعتقد أننا قدمنا الرد العملي. أين التحالفات الانتخابية والسياسية التي تمت في الفترة السابقة؟ لم يستطع تحالف أن يتماسك بأكبر عدد من الأحزاب إلا التحالف الديمقراطي وحزب الحرية والعدالة، مع وجود فكر يساري وفي ناصري وليبرالي في نفس هذا الوقت. يعني نسب على القوائم، وبالذات في نسب القوائم اللي نجحوا. يعني اتحدث عن قائمه، انا واحد من القائمه، رقم 3 في القائمه من الحزب الناصري، رقم 5 من القائمه. بس حضرتك على حزب العمل حضرتك في الجيزه لسه في الجيزه لسه لا اقصد بالنتائج اللي فاتت، في النتائج اللي نجحت عايزه ترصد. يعني انا ما عنديش رصد فيها، لكن عايز اقول ان احنا وضعنا هذا التحالف وارتضى الناصري وارتضى حزب الليبرالي غد الثوره. هم يقصدون بانكم وضعتم مرشحيكم على راس القوائم، وبالتالي اصبحت فرصهم اكبر بكثير من اعضاء التحالف الآخر. يعني انا انوب عنكم مطمئن في الاسئله. يعني اعتقد ان الدكتور وحيد عبد المجيد على راس القائمه، وهو ليس من هو منسق التحالف، كان لابد من إرضاء. يعني في أماكن متقدمة لبعض لكن هناك من احتج عليكم حتى من التيارات الدينية الأخرى وانفصلوا عن التحالف لأجل هذا. دعوا النتائج تفرز كم عدد الناجحين وكم عدد المشاركين. أقول أن الفكرة في ذاتها، أنا أستطيع أن أتعامل مع الآخر ولا أقصيه. أما الأحزاب التي لم تستطيع أن تتعامل مع الآخر، حتى الأحزاب الليبرالية مع بعضها البعض لم يستطيعوا أن يكونوا تحالفا متحدا، ففرغوا لبعضهم البعض بعض الدوائر وليس تحالفا مشتركا. هذا معنى يدل على طريقة من الذي يقصي ومن الذي يتجنب. الإعلام الآن يقصي من الساحة ويقدم من الساحة. ميدان التحرير يقصي من ويقدم من. الإقصاء الانتخابي يساوي الإقصاء الاجتماعي الذي يقصده أم يختلف عنه كثير؟ يعني الأول يتعلق بالخبرة الانتخابية. هذه الرسالة الأولى، أننا قدمنا نموذجا عمليا أننا نستطيع أن نستوعب الآخر وأن نتعامل معه، ونقول أننا في المستقبل نؤكد تأكيدا منذ 11 فبراير الماضي، ونحن نقول لا نريد أغلبية مطلقة، وأن مصر في المرحلة القادمة تحتاج إلى كل أفرادها وكل سواعدها وكل أيديولوجياتها وكل أفكارها وكل اتجاهاتها عشان نبني مصر القديمة، ولن نقدم مرشحا للرئاسة. وماذا إذا ورطكم الآخرون في أغلبية مطلقة؟
على غرار ما حدث لحماس مثلا في السلطة الفلسطينية. هل ستفاجؤون وهل سترعبكم اللحظة ولن تكونوا جاهزين بما يخدم مجتمعا بأسره، وستصبح المسألة بالنسبة لكم مفاجأة كبيرة لم تكن على استعداد؟ التحدي الأول الذي سيواجهه حزب الحرية والعدالة في المرحلة القادمة هو كيفية الاستفادة من الآخر. ونؤكد الذين صوتوا لحزب الحرية والعدالة ليسوا هم أعضاء الحرية والعدالة، هم أبناء الشعب المصري، وسنقوم بعملية البناء والدعم بواسطة أبناء الشعب المصري. لا يمكن بأي حال من الأحوال أن نقول أننا منفردين سنقوم بهذا الأمر. هذا لم يحدث ولن يحدث ولا يفكر عاقل بهذا الطريق. على كل حال يعني أنا ليا تساؤل بس يا أخير، أليس حزب النور هو فصيل من فصائل الحرية والعدالة؟ لا تماما. أليس حزب النور هو المكمل للحرية والعدالة؟ لا هذه فكرة هذا ما سوف تثبته حضرتك التيارات الإسلامية. هذا ما سوف تثبته لنا أن النور والحرية والعدالة ربما يكون حزب النور عبئا على حزب الحرية هو كان واحد. نفس هذا الكلام قيل على حزب الوسط قبل ذلك، وأشد المهاجمين لحزب الحرية والعدالة هو حزب الوسط. لكن حزب النور له الحق في السؤال إذا أضفنا هذه المعلومة الأخيرة. نعم. بعض أعضاء حزب النور صرحوا بأنهم على استعداد لتحالف مع الحرية والعدالة. أين تكون إجابتكم إلى هذا الطلب؟ شكل التحالف يعني نعرف مدى التنسيق اللي تم ما بين حزب الحرية والعدالة. أعتقد أن أكبر كم من المشاكل كانت بيواجهها حزب الحرية والعدالة كانت في الدوائر مع حزب النور، وأكبر كم من الناس اللي اشتكت، حتى لما جه بعض الناس يقولوا النور يقدم شكاوى ضد حزب الحرية والعدالة. نحن حاولنا جاهدين في الفترة السابقة كل شكاوى المخالفات التي كانت في العملية الانتخابية كنا نحاول أن نتداركها مع القيادات في مختلف الاتجاهات. أستاذ خالد، بنعم أو لا، هل سترفضون هذا التحالف أم تجيبونه؟ يدنا مفتوحة لكل التحالفات، ليبرالي ويساري ونصيري ونور ووسط. لن نقول في حل لم يطلبها سوى حزب النور. ألا يعني هذا أن تحالفا إسلاميا يريد أن يفرض هيمنته على البرلمان؟ يعني في حل لم يطلب مثل هذا التحالف سوى حزب النور، هل ستقبلونه برغم أنه سيجعل سمتكم بأنه خلاص التيار الإسلامي هو الحاضر وهو المهيمن؟ يعني لا نستطيع أن نحكم شكل البرلمان القادم وشكل التحالف القادم كيف سيكون الخريطة من الذي سيتم التحالف، لكن نؤكد أننا لن ننفرد ولن نحاول أن نقصي الآخر. هذه رسالتنا وهذه طبيعتنا، ولاحتكاك الآخر بنا أعتقد أنهم صوتوا لأننا أكثر الناس التصاقا بالجماهير وتوحدا معها. على كل حال أشكركم شكرا جزيلا على الحضور وعلى الإسهام بهذه الإجابات. أحبائي المشاهدين، فاصل قصير وبعده نبدأ فقرتنا الثانية وهي أيضا